السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير، وكنتمنى دوزتوا واحد الاسبوع اللي هو مزيان وترينيتو فيه على لا تيوري ديال دو وقمتوا بالبحث ديالها. دونك في البحث ديالكم غتلقاكم قريتوا بان لا تيوري ديال دو هي واحد الطريقه اللي هي كلاسيكيه بزاف وواحد الطريقه اللي الاغلبيه كتخدم على دي فريم اللي هما كبار بحال الديلي الاكثريه مهم لا موين سي الديلي، ولكن كاينين طرق وحدين اخرين اللي نقدروا نخدموا بهم بلا لا تيوري ديال دو. حاليا غنخدموا على واحد الفريم ديال الديلي باش نحدوا الاتجاه العام ديال السوق. انا سبقت وخدمت واحد يعني جي بريباري يعني الشرط باش لا فيديو ما تكونش طويله بزاف. دونك حاولت اني نحدد القمم والقيعان. الناس اللي هما يلا بادين، انا غنقول ندير لكم القمم والقيعان. دونك هذا واللي كنقولوا ليه حنايا قمه، هذا اللي كنقولوا عليها حنا قمه اللي داير عليها انا واحد التضليل، وهذه اللي كنقولوا ليها يعني قاع، يعني قمه السعر وقاع ديال السعر. هذه يعني مساله اللي هي بسيطه جدا، ما كتحتاج زعما الشرح. دونك لا تيوري ديال دو يعني كتبدا بالتخاصاج ديال القمم والقيعان، من موراها غيبدا لنا تحديد ديال الاتجاه. يعني كيجي واحد المتداول اللي هو مبتدئ وما غيعرفش يطراسي واحد ترند لاين ديال الاتجاه، يعني ما فيها باس يبدا يتمرن في واحد لو كونط دو ديمونستراسيون بهذه الطريقه بما يولف على لا بسيكولوجي ديال تحديد الترند، وكي يعني تولي عنده واحد لو فلير ديال غير يشوف الشارت يعرف لو ترند واش كامل اون جينيرال غادي على هوس ولا غادي على بيس. دونك نبداو من لو تراساج ديال لي بوين ا اي بي اي سي. دونك كيف ما كنشوفوا كيجي مثلا المتداول لهنا كيقول لا تيوري ديال دو كتقول لك tu vas regarder les points A et B et C. الا شفت هاد لي بوين ما يمكنش ليا اولا نحكم بان لو ترند واش طالع ولا هابط، ضروري خاصني نتسنى واحد لا كونفيرماسيون. دونك لا كونفيرماسيون ديالي هو اني خصني نشوف 4 ديال النقط، وهما النقطه A و B و C و D. هاد 4 ديال النقط هما اللي غيحددوا ليا المسار العام ديال الاتجاه. هو انني باش نحدد المسار العام ديال الاتجاه ضروري خاصني نشوف النقطه D اخر قمه، يعني اخر قمه ما تفوتش ليا القمه اللي سبقتها. يعني كنشوف القمه دي الى با ديباسي القمه بي، وبهذه الطريقه كنقول بأن الاتجاه في هذا المسار يعني نازل. كنقول بأن الاتجاه في هذا المسار يعني نازل. دونك إلا بغيت مازال نتأكد كنشوف أن من النقطة دي هبط لي عاوتاني الاتجاه وشكل لي عاوتاني واحد القاع اللي هو او. من موراها كنقول عاوتاني باش نكونفيرمي عاوتاني لا طوندونس ديالي جو دوا اتوندر عاوتاني لا كونفيرماسيون. دونك مشينا من النقطه ا لبي طالع، ميمكنش نحكمو على الاتجاه لانه دابا عطاني واحد لا كونفيرماسيون ديال لا ديسونت. نزل ليا حتى لو بوين سي. فاش كيهبط السعر حتى لو بوين سي ما يمكنش عاوتاني نجزم بانه راه دار ليا واحد لاباس
خصني تنشوفو اشنو غيدير. فاش وصلت النقطة دي وتم الكسر ديال هاد لو بوان، اوتوماتيكمون كنقول بان لو مارشي مشى غادي على بيس، لان هاد القمة ديال دي إلا با ديباسي لو بوان بي، وبذلك كنقول بان الاتجاه من النقطة بي الى لتحت مشى ليا في واحد المسار اللي هو هابط من بي حتى ل لي بوين دونطري وفين غنحط لو ستوب لوس هادوك غنجيبهم في واحد لا فيديو. دابا حنا في المرحله ديال تحديد الاتجاه. من موراها كنشوفو باش كنديرو لابليكاسيون ديال غير دابا ديال لا تيوري ديال دو. من موراها شنا عاوتاني السعر من النقطه او طلع دار لي واحد موفمون ديال لا هوس حتى لو بوين اف. دونك هنا لو تريدر كيجي كيقول هاد لو بوين اف ديباسا ليا لو بوين دي ديالي. اذا المسار العام ديال الترند ديالي تبدل. هنا لو تريدر ما خصوش يقول بانني غنمشي في واحد المسار اللي هو بيعي، يعني خاصو ضروري يتسنى اشنو غيوقع للسوق، واش غيمشي فيه لاهوس او لا غيكمل المسار ديالو البيعي. يدوا اتوندر. دونك هنا فاش كتبان لك هاد النقطه اف الى ديباسي لو بوين دي، tu dois attendre, tu dois rien faire jusqu'à confirmation ديال لو مارشي اشنو غيقول لك. هنا لو مارشي كيقول لك حاجه، وهذا كيقول لك faut faire très attention, je suis en train de changer de destination. خاصك تحضر راسك مزيان. ولكن غنكملو توجور في نوتر ابليكاسيون ديال لا تيوري ديال دو. دونك باش نتاكد بان لو مارشي il commence à changer، لو بري مشى ليا من لو بوين اف لو بوين جي، ومن كنشوفو عاوتاني لو بوين جي il n'a pas dépassé le point E. Il n'a pas dépassé le point E. إذا هنا غادي نقول بأن راه لو مارشي كيعلمني، كيقول لي بأنني ركزت في واحد لو موفمون اللي هو هابط، ولكن لا كنعلمك كنقول لك راني بديت كنبدل في المسار ديالي. فو فيغ تري اتونسيون، نقدر نبدل الاتجاه في اي لحظه. هنا ما كنقولوش بان راه الاتجاه غيمشي ليا لاهوس، ضروري جو دوا اتوندر دي كونفيرماسيون كي سون بلو كلير، لانه يقدر مثلا يجيك حتى البوان جي ويكمل عاوتاني المسار ديالو لاباس. دونك هادو بعض الاشياء اللي كتخدع المتداول في لابريز دو ديسيزيون ديالو. يعني خاصو ضروري قبل ما يدخل شي صفقه حتى يشوف الكونفيرماسيون ديالو. يعني التريدر الا جا ولقى السوق واصل ليه لو بوين جي، يعني ما خصوش يحكم ويقول لا راه غندخل في واحد المسار اللي هو بيعي. خاصو ضروري يتسنى اشنو لو مارشي غيدير. دونك لو مارشي من موراها كمل ليا لا طوندونس ديالو حتى البوين اش. دونك باش كمل ليا لو بوين اش كنشوفو من لو بوين اش للبوين اف فات ليا غير ديال الاتجاه ديالو من لافيرس. وهنا من اونتر او و جي علمني كيقول لي راه غنبدل الاتجاه ديالي، ومن الجي حتى الاش وفات ليا البوين اف. دونك اوتوماتيكمون خاصني نكون انتيليجون وكنقول المارشي غادي يبدا يطلع لاهوس. دونك مي بوزيسيون كاملين غيتبدلوا ليا من السيل للباي. يعني لو مارشي هنا اللي فو فيغ تري اتونسيون في لي بوين او و اف و جي، وما بين جي و اش عطاني الكونفيرماسيون ديال لاهوس. لا كونفيرماسيون ملي كتجي
كتجي بان هاد القمه اش ا ديباسي البوان اف، كيقول لي بان لو مارشي راه بدل لا طوندونس ديالو. لو مارشي فاش وصل البوان اش هبط لي عاوتاني حتى لو بوان اي، ومن لو بوان اي يعني الى با ديباسي البوان جي، دار ليا واحد القاع هنايا. لي بلوز انتيليجون غيدخلوا عاوتاني من لهنايا وغيمشي السعر عاوتاني حتى الجي، وغتشوفوا بان لا تيوري ديال دو كتقول لك ان السعر فيه قمم كيعان، و لا طوندونس باش كنعرفوها اوسيير يعني القمه مثلا الثانيه كتسبق كتكون فوق القمه اللي قبل منها، والقاع اللي كيكون مثلا اون افون كيكون كبر من القاع اللي سابق. دونك كنشوفوا عاوتاني الجي، القمه ديال الجي كبر من القمه ديال اش. دونك هنا تبدلات لنا لا طوندونس ديالنا من طوندونس اللي هي بيسيير وطلعات لينا هنايا اون طوندونس اوسيير، وهنايا في هاد المكان عطانا l'alerte comme quoi il va changer de tendance. Donc كنتمنى تكون هاد لابليكاسيون اللي خفيفه ظريفه بينات لكم لا تيوري ديال دو لاش كتصلح، يعني كتصلح لنا باش كنحدو الاتجاه العام، كنركز عليها الاتجاه العام ديال السوق، يعني كتخدم غير على الديلي. ونتقدروا الناس اللي ديجا بادين في التريدينغ وما بغاو غير يتاكدوا من القمم والقيعان، يعني بلا سيبور بلا حتى شي حاجه، يقدروا يديروا لها لابليكاسيون على الاشكات و لي بوين دونطري و لي بوين دو سورتي، وفين غنحط ستوب لوز هذوك غنمشي نشوفوه في دي فيديو وحدين اخرين. دونك درت هاد لا فيديو يعني خفيفه ظريفه باش الناس اللي المتتبعين ما يحسوش بواحد الملل، ونخلي واحد المجال اخر باش الانسان يدير لابليكاسيون ديالو ويجمع بعض الاسئله، وان شاء الله ما يكون غير الخير. والسلام عليكم ورحمه